إبراهيم زهار المعروف بتهتم والذي لفظ أنفاسه الأخيرة عن سن 77 عاما بعد معاناة مع المرض. الفقيد شيعت جنازته اليوم بالدار البيضاء، والمتابعة في روبورتاج محمد عبد الرزاق بكاميرا أمين خدو. في أجواء خيم عليها الحزن وأدرفت فيها دموع الفراق، فراق على إبراهيم زهار الملقب بطاطوم، ابن سنة 1935. رحل إلى دار البقاء بعد صراع طويل مع المرض، ورغم المحاولة الطبية إلا أن أجل المرحوم حان للانتقال بالرفيق الأعلى. الحمد لله خلى لنا واحد الاسم اللي غادي يبقى يجي علينا في حياتنا ويبقى معروف، ولو انه راه مات ولكن الحمد لله ما مات، ستبقى صورة ديالو وصورة ديال هاد الناس اللي جاو الحمد لله. بهذه المناسبة تنبغي نشكر صاحب جلالة محمد السادس نصره الله على المؤسسة اللي دار مؤسسة محمد السادس للأبطال المغاربة، اللي بصراحة يعني ماشي تنقولها ولكن بالشهادة اللي حضرت واللي انا وقفوا معاه من النكشة ديالو الأولى والمرض ديالو إلى يومنا هذا في الموت. رحل إبراهيم زهار تاركا وراءه بصمته في تاريخ كرة القدم المغربية. طاطوم كان لاعبا لكرة السلة بالاتحاد الرياضي قبل أن ينتقل إلى كرة القدم بالفريق ذاته، ثم حمل بعدها قميصا الوداد والراسينغ البيضاويين. 1957 كانت بداية الاحتراف لطاطوم رفقة فريق راسينغ باريس، إذ سرعان ما تحول إلى هداف تعشقه الجماهير الفرنسية. بعدما أنهى مشواره كلاعب انتقل إلى بوردو لتولي مهمة تدريب الفريق، فكان وراء بزوغ لاعبين مميزين أبرزهم ألان جيريس الذي شكل أفضل ثنائي إلى جانب ميشيل بلاتيني في الثمانينات. الله يرحمه والله يرحم صاحبي بحال خويا. ملي كنت نجي من فرنسا كنجي نشوفو هنايا وكنا ولعبنا هنايا انا وياه، ومسكين الله راس ما عندي ما نقول الله يرحمه مسكين الله يرحمه. هذا النهار نتمنوا عزانا وعزاء الجميع، الله يرحم هذه الشخصية الكبيرة الله يرحمه. رحل عنا اسما بارزا، لكن الذاكرة ستبقى تحتفظ بذكراه تجاه لاعب أبدع في الكرة وتسيد في الأخلاق، وكان لتمثيل بلاده نموذجا. إنا لله وإنا إليه راجعون. تعزينا الحارة